مصر أتت ثم أتى التاريخ. المقولة دي مش بس بتمثل التاريخ ولا الحضارة المصرية، المقولة دي برضه تنطبق على المشاوي المصرية، حيث أن المشاوي المصرية أتت ثم أتى جميع المشاوي اللي بعد كده. أي حاجة بقى، نقول ستيك، نسميه بيكانيا، نسميه فلانك، حتى بريسكت، حتى ريبس، كل ده يجي بعد المشاوي المصرية. المشاوي المصرية هي نمرة واحد قبل أي حاجة. النهاردة هنعمل ريش. الريش تعتبر فاكهة المشاوي المصرية. هنعملها بتتبيلة بسيطة عبارة عن ملح، فلفل، مية بصل وخل. أول حاجة هنبتدي بيها مية البصل. هنفرم بصلة متوسطة ناعم قوي عشان نطلع منها المية. هننزلها على فوطة وهنعصرها كويس ننزل كل المية بتاعتها. كده الريش جاهزة عشان نتبلها. هنبتدي ان احنا نحط معلقة زيت. الزيت عشان البهارات اللي هنحطها الملح والفلفل يمسك في اللحمة وما يقعش من عليها. هنقلبها كويس. دول كيلو ونص ريش، هحط عليهم معلقتين ملح كبار، معلقة فلفل اسود، مية البصل اللي عصرناها، ومعلقة خل كبيرة برضه. هنقلبها كويس قوي مع بعض، هندعكها كده كلها في بعضها عشان الملح والفلفل ومية البصل والخل كله يخش في بعضه. وهنسيبها في التتبيلة دي بقى أطول فترة ممكن. أنا بحب أسيبها طول الليل، بس أنا النهاردة هسيبها ساعتين تلاتة. طالما قلنا ريش يبقى مفيش أحسن من الشواية البلدي. دي أحسن شواية ممكن تستعملها، الريش والطرب والكفتة. كده الفحم ولع، هنحطه في الشواية ونوزعه بحيث إن يبقى مفروض في أكبر حتة في الشواية ممكن، وهنسيبه شوية لغاية ما يهدى. إحنا عايزين حرارة الفحم تبقى متوسطة عشان الدهون اللي في الريش تسيح وتبقى زي الزبدة واحنا بناكلها. لو الفحم حرارته عالية اللحمة هتستوي قبل الدهون ما تسيح. فات 5 دقايق والفحم هدي وعمل طبقة الرماد البيضة اللي انتوا شايفينها عليه دي من بره. كده الفحم جاهز للشوي. نبتدي بقى نرص الشواية. فات 5 دقايق والريش جاهزة انها تتقلب. انا بعرفها اما الاقي عصارة اللحمة ابتدت تطلع على الوش. بصوا حتى ظهرها عامل ازاي. كده نقلبها بقى كلها. كده فات 7 دقايق بعد ما قلبتها. اخدت وقت اطول على الوش ده لان الفحم حرارته بتهدى كل شوية، وبرضو عرفت انها جاهزة من عصارة اللحمة اللي طلعت على وش اللحمة. يلا بقى نشيل الريش وندوقها ونشوف عاملة ازاي. وده شكل الريش بعد ما استوت. طلع دايبة وطرية، حرفيا بتتقطع زي حتة الملبن. وطبعا ريش يعني طحينة، ومفيش ريش من غير طحينة. نغرقها بقى في الطحينة وندوق عاملة ازاي. حكاية. زي ما شفتوا يا جماعة ازاي اللحمة كانت بتتقطع بسهولة. اللحمة حرفيا بتدوب في البق. قلتلكوا اول الفيديو المشاوي المصرية بتيجي اول حاجة ويجي بعدها اي حاجة تانية. زي ما شفتوا التتبيلة بسيطة، بس مية البصل بتنقل طعم اللحمة في حتة تانية خالص، وده اللي بيميز المشاوي المصري. جربوها وقولي رأيكم في الكومنتات. سلام.